ننتقل بكم الآن إلى سحر الحرف وبلاغة الكلمة مع أحد أهرام الشعر بالإقليم، مع الشاعر عبد العزيز أبو الشيار. تعالى وبركاته. ليس هناك شخص في الدنيا أعز من رسول الله صلى الله عليه وسلم، إذا أهديكم قصيدة في مدح الرسول صلى الله عليه وسلم، عنوانها شد الرحال. شد الرحال إلى الحبيب محمد، يا راكبين لربعه ورجالا. لما ذكرت محمدا في خلوتي، زينت شعري فازدهى وتعالى. وشعرت بالفخر المنيف حاطني، فتخذت من فلك النجوم مجالا. ولبست حين مدحته حلل السنا، وشربت من كف الكريم زلالا. فالشعر يسمو إن تضمن مدحه، ويزيد منه أناقة وجمالا. صلى عليه الله في قرآنه، وقضى بأن نثني عليه فعالا. لو رمت أن أحصي شمائل فضله، فالأمر يبدو إن أردت محالا. ومن المدينة فاح عطر نبوءة، منها تبسم بدرها وتلالا. والسنة الغراء نور للهدى، فيها جوابك إن أردت سؤالا. لما دعا الثقلين للتوحيد كنت ترى وهادا أذعنت وجبالا. فهو الهداية من كريم راحم، قد وردت كأس القلوب وصالا. وهو الذي زكى النفوس سماحة، آخى صهيبا في الرضا وبلالا. أين اتجهت وجدت شاهد فضله، للعالمين جنوبها وشمالا. منه المعارف إن أردت تبحرا، ألفيت فيها حجة وفصالا. هو رحمة للعالمين جميعهم، هو نعمة قد فاقت الأمثال. صلوا عليه وسلموا إن كنتم ترجون حقا جنة وظلالا. بركان، قصيدة أخيرة. لمن المرابع في تريفة تهتف، خضر كأن حقولهن الأحرف. الباء باب البرتقال تحية، فامشوا على درب السلامة أو قفوا. ولقد شجا قلبي هديل حمامة، بيضاء في فنن تنوح وتهتف. بجمال زلزل في حماه مغارة، وعلى مفاتن نبعها لا أحلف. الراء ري للظماء برشفة، لا أنثني عنها ولا أتخلف. الكاف كف ترتدي حناءها، شمس العشي بكف أمي تعرف. هذه الكروم كريمة وخلالنا حسن الحديث وفي التآلف ألطف. ألف الشموخ ونعتلي نحو السماء، ألف الشموخ ونعتلي نحو السماء، منا على هذا الجواد الأشرف. بلغت مشاعرنا مداها رقة، ما ليس يبلغه الفؤاد المرهف. فالعطر فينا ليس يذبل زهره، للعاشقين من المحاسن يقطف.
ألف البداية وفي الكلام بأسره، نحن البداية والنهاية موقف. والنون، النون نوار نشيد، النون نوار نشيد نادر، ونديمنا يسقي الندى يتلطف. نور ينادي في المآذن دعوة، نور ينادي في المآذن دعوة، روح المناجي سلسبيلا يرشف. سلواديا ينبئك عن لقلاقه، فيعانق الدفل ماء يألف. سلواديا ينبئك عن لقلاقه، فيعانق الدفل وماء يألف. ما طاق هجرته بعيدا في المدى، واللقلقات على الصوامع تعزف. وصفوا مقامات الجمال بأسرها، لكنهم في حسنها ما أنصفوا. أما الدواخل، أما الدواخل لا يعي أغوارها، إلا فتى لذوي البصائر أعرف. شكرا.